فنانين مصريين ماتوا بظروف غامضة ومرعبة وأثارت الجدل. موتتهم أبرز هاي الشخصيات كانت سعاد حسني، اللي فيها ماتت وسجلوا موتها على انه انتحار، ولكن بالحقيقة كان موتها انه شخص دفعها من احد الشرفات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. ورجع لكم بفيديو جديد. قبل بداية الفيديو لا تنسوا اللايك، الاشتراك، ونشر الفيديو في كل مكان. بهذا الفيديو رح نستعرض معاكم فنانين مصريين ماتوا بظروف غامضة، واشخاص ماتوا بسبب التنمر. ولكن يا عزيزي المشاهد، قبل من الفيديو لنربط حزمة الامان ونبلغ. فنانة حنان الطويل ماتت وهي منتحرة بشقتها، وما اكتشف موتها إلا بعد أسابيع داخل منزلها، وماتت لأنها انتحرت بسبب تنمر الناس عليها، واللي عملت فقط مشهد واحد وانشهر كثير عند المصريين، وكل الناس اللي كانوا يشوفوها كانوا يتنمروا عليها. عشان هيك قررت إنهاء حياتها بسبب التنمر. ناني مي بدور تم العثور على جثتها بعد عدة أيام داخل شقتها، وماتت بظروف غامضة، واللي قتلها هو عشيقها، وما عرفوا إيش السبب إلى يومكم هذا. فنانة زوزو محمد، واللي انتشرت بهذاك الوقت بأدائها على المسرح وأمام التلفزيون، واللي أبهرت فيها جميع المشاهدين المصريين والعرب كافة. قتلها زوجها بطلقة نارية. كيف ماتت؟ طلقت هي وزوجها، وبعدها اتجهت وهربت منه للأردن. مش يتركها، لا، راح واتجه خلفها للأردن وقتلها بطلقة واحدة، وكانت كفيلة بإردائها ميتة. القصة اللي انتشرت كثير عن الفنانة سعاد حسني، واللي فيها قالوا كالآتي: بلندن راحت سعاد حسني لحتى تكمل علاجها، وكانت تتعالج، وكانت أمورها طيبة حسب ما عملوا معها لقاء، وقالت إنها قاعدة بتتحسن ومن هاي الأمور. بعدها أطبائها تفاجئوا بخبر إنها انتحرت المبنى ستيوارت تاور. ولكن الغريب والصادم انه بعد ما راجعوا ما شافوا جثمان سعاد حسني، اتفاجئوا وانصدموا انه كان في عراك، والناس اللي كانوا ساكنين بنفس البرج قالوا انه سمعوا صوت صراخ من قبل ما يسمعوا صوت الوقعة او سقطة سعاد حسني. كان تم تسجيل الحالة على انها انتحار، ولكن هي بالحقيقة ما انتحرت. اذا حابين نقول لكم القصة يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات، او قصة اي فنانة انذكرت بالفيديو. فنانة سميحة سميح، له كان سبب موتها هو جارها. كان بيعتقد انها بتحبه لان ابتسمت له بعدة مرات، ولكنه اتفاجأ بانها تزوجت شخص. هذا الشخص كان بيشتغل معاها وهو كان بيصورها، فاغرمت فيه وتزوجته. فراح جارها قتلها لانه كان بيعتقد انها بتحبه، ما غدرته وراحت تزوجت واحد ثاني. صراحة اشي غريب، مو كل واحد ابتسمت لك معناتها حبتك، لا عزيزي المشاهد. فنانة فاتن فريد، وصراحة سبب موتها كان جدا غريب. تخيلوا مين اللي قتلها؟ عجب؟ لا. زوجها؟ أكيد لا. تخيلوا اللي قتلها هو عامل أو موظف عند زوجها. زوجها عنده شركة وطرد أحد العمال، فراح لحتى ينتقم منه، دخل للشقة، ما قتل زوجها، لا عزيزي المشاهد، ما لقى زوجها فراح قتل زوجته. راح أنت طبل، يعني أنت هو اللي طردك مو زوجته، فليش راح قتلت زوجته؟ مش طبل. الفنانة وداد حمدي، قتلها الريجاسية. متى؟ بيسولو، طعنا بالسكين طمعا بالفلوس او النقود اللي كانت تملكها، وحكم عليه بتنفيذ حكم الاعدام، وتم تنفيذه من بعد ما قتل الفنانة. الفنانة إلهام زكي، كان سبب موتها غريب نوعا ما ولازم تركزوا فيه شوي. قررت تنهي حياتها هي وشقيقتها لحتى يروحوا للعالم الآخر، وبالفعل هم بالسيارة قرروا انهاء حياتهم لحتى يروحوا للعالم الآخر. ما بعرف صراحة ايش الغرابة بالموضوع، يعني بدك تروحوا لعالم آخر وانتم نفس ايش القصة؟ يا ريت اللي عارف ايش القصة يكتب لي بالتعليقات، لاني صراحة ما فهمت يعني وين تروحوا، انو عالم آخر، وايش المعتقدات اللي كانت عندهم من الأساس. الفنانة بهيجة رشدي، لكن هاي المرة غير عن المرات اللي سمعتوها بالقصص. فنانة كانت ماشية بأحد شوارع مصر وتم قتلها على ايد بلطجي، ونفس السبب تقريبا اللي قلناها بالقصة. قتلها مو لانه بحبها لا او معجب فيها، لا عزيزي المشاهد، قتلها لانه اختها رفضته لهذا البلطجي، والفنانة راحت وقفت بوجهه وقالت له لا، اختي ما بدها تتزوجها، خلاص ابعد عنها ولا تتعرض لها مرة ثانية. ولكن البلطجي ما راح قتل اختها، لا عزيزي المشاهد، راح قتلها إلها. راح اوصف لكم كيف قتلها، ابحث عن الموضوع، او يعني لانه سياسات اليوتيوب ما راح تسمح بهذا الاشي. كيف تم قتل الفنانة. الفنانة غنوة محمد علي،
توفيت أثر حادث سوته بالسيارة، وكانت بالسيارة نفسها موجود الفنانة نورلين نور الدين. الحادث في التجمع الخامس. فنانة لطفية نظمي أصيبت بالجنون وماتت داخل أحد المستشفيات للأمراض العقلية. تخيلوا ليش هي أساسا كانت بالمستشفى أو راحت على المستشفى؟ لأنها صابت بالجنون بسبب عدة محاولات لزوجها بقتلها، بعدين علمت أنه مختل عقليا وأساسا قاتل سابق وهارب من العدالة. فهنا أصيبت بالجنون وماتت داخل أحد المستشفيات للأمراض العقلية. بنهاية الفيديو بحب أقول لكم إشي سنا بأول الفيديو. بعد الخير يا ناس يا عالم، التنمر ترى والله ما هو إشي منيح. لما أنت تتنمر على شخص صدقني أنت يمكن تضحك، ولكن هو راح يكون مكسور قلبه. مثل الفنانة حنان طويل، صدقوني لو إنه ما ماتت أو ما قررت الانتحار، صدقوني إلى يومكم هذا يمكن يكون شعبيتها أكبر من شعبيات كثير نجوم شايفينهم حاليا. انتهت حياتها بسبب التنمر. فيا عالم لا تتنمر على حدا. يا طبول، انت لما تضحك او تخلي الناس تضحك مو معناته هيك انك انت شخص منيح، لا. انت تكون ضحكت 50 شخص ولكنك كسرت 50 شكفة من قلب اي حدا بتتنمر عليه. يا طبل، لما تتنمر على حدا صدقني انك انت شخص مختل عقليا، انت بني ادم بدك علاج، انت فيك نقص. لما تتنمر على حدا ثاني صدقني انت هيك. والى هنا بنكون وصلنا حلقه. طبعا لا تنسوا اللايك، الاشتراك، ونشروا الفيديو في كل مكان. اذا حابين نجيب لكم فنانين ثانيين موتهم كان غامض، يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات وارفعوا عدد اللايكات عشان اعرف في تفاعل على هاي السلسله. مع السلام عليكم. من عدوك مره ومن صديقك 1000 مرة. قصتنا اليوم راح تكون محزنة ونفس الوقت فيها توعية لإلكم. فيها راح نطرح قضية المشهورة المكسيكية فاليريا ماركيز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. ورجعنا لكم فيديو جديد. قبل بداية الفيديو اتمنى لا تنسوا اللايك، الاشتراك، ونشر الفيديو في كل مكان. مش ضل اشياء 4000 مشترك، بتمنى دعمكم باللايك والاشتراك. قصة اليوم قصة جدا محزنة وفيها عبرة للكل، وفيها اسرار وغموض. مين الفاعل ومين السبب؟ يوم السبت 11 مايو كانت فالديري عاملة بث مباشر بصالونها أو صالون التجميل، واللي فيها كانت عاملة بث مباشر مع متابعينها، وكانت الأمور جدا طبيعية. فجأة هي على البث المباشر واللي كان بنسمع فيه إنها كانت صديقتها موجودة جنبها وكانت تتحدث معها بالبث المباشر. فالديري مقررة إنها تطلع وتسكر الصالون بوقت مبكر لانها كانت تحس بالتعب، ولكن صديقتها صارت تقولها انه لا خليكي، انه راح اقدم لك هديه بمناسبه وصولك لل100,000 فولو على التيك توك. وبدأت تقنع فيها انها تضلها وما تسكر الصالون وتضلها داخل المحل.